السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم النهارده؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبهنا وبصحة وسعادة. النهارده بقى قلنا نقضيها نعمل ايه؟ نجيب قرنبيطة حلوة كده زي ما انتم شايفينها، قرنبيطة فريش وطازة. طبعا انتوا عارفين القرنبيط الطازة من الدبلانة يعني. دي قرنبيطة معانا طازة فريش لسه جايباها من السوق دلوقتي. ابعدي عن القرنبيطة اللي تلاقي فيها نقطة سودا، اللي تلاقيها طرية، دي بتبقى مش حلوة يعني. فلازم تبقى القرنبيطة معانا زي ما انت شايفينها كده، زي ما قال الكتاب. وبنمسكها نقطعها كده ايه، كل زهرة كده كبيرة شوية، وبنفصصها كلها من بعضها، وبنسويها كده، بنشيل منها الزيت، بنشيل منها العروق. وفي الاخر بقى ايه، بمسكها اقطعها كلها. وبتكون معايا طبعا ايه، المية السخنة بكون حطاها في الحلة، زي ما انتم شايفين كده ميه سخنه معانا، وحطينا في الميه ملح وكمون. غير كده لا. طبعا انتوا عارفين الكمون ليه؟ عشان الانتفاخات وعشان الريحه، فبتحطي ملح وكمون، ازيد من كده ما تحطيش. ونحطها واحده واحده ونسلقها، بس يعني ما تسلقهاش او مش تهريها قوي، ما تسلقهاش قوي، يعني يا دوب كده تاخد غلوتين. طبعا وبخليها بتستوي، وبعد ما ايه بشوفها من العصا استوت ولا لا، لغايه طبعا هي ما تستوي معانا، بكون انا اروح عملت ايه، الخلطه بتاعتنا بقى سهله. ودي حسب الرغبه، البيض اللي انت بتحطيه، عايزه تحطي لها 5 بيضات، 6 بيضات، 4 بيضات. فانا اللي امكن عندي حطيت لها حوالي 3 بيضات، يعني انتوا عارفين بقى البيض غالي وكده. ومعانا الثوم، هو عاوز حبة توم كده حلوين، وهريسة حمرا، فلفل احمر من اللي انا حاطاه في الفريزر ومطلعه، بصراحة جميل يا جماعة. الفلفل الاحمر لما تجيبيه وتهرسيه وتحطيه في الفريزر. وامسكهم بقى اضربهم كلهم كده في الخلاط، وهنصبهم في بولة. هنحط عليها ايه بقى ايه، هنحط عليها الدقيق، كام حوالي كده كام معلقة دقيق، حسب العجينة معانا ما تحتاج دقيق، ولا عاوزاها خفيفة قوي ولا تقيلة قوي. وهنحط بقى ايه، معلقة النشا بتاعتنا اللي بتخلي القرنبيط معاكي يقرمش. اللي عاوزة القرنبيط يبقى معاها مقرمش كده، ويبقى ناشف من بره وطري من جوه، تحط معلقة النشا بصراحة، ومعلقة الايه، البيكنج باودر. الاتنين دول من اهم مكونات القرنبيط اللي تحطيها، معلقة النشا ومعلقه القرنبيط، بصراحه بيدوا طعم تاني. وهنرجع نحط طبعا التوابل بتاعتنا، كمون، فلفل اسمر، اللهم صل، ملح ابيض. حبيت تحطي البهارات زي ما بتقول ال7 بهارات حطيها، بس انا كطبيعتي في بعض الحاجات احط لها بهارات، وفي حاجات تانية لا. مش كل الاكل اللي تحطي له بهارات، لان البهارات انتوا عارفين ساعات بتغير طعم الاكل. والخضره بتاعتنا الفريش الجميله ديت، طبعا معروفه، شبت، بقدونس، شبت لا، بقدونس وكزبره. انا ما بحطلهوش شبت، فاللي عاوز يحط له يعني شبت يحط له برده. وبمسك اقلبهم كده. لازم الخليط بتاعنا زي ما قلت في الاول يكون خليط ولا يعني تخين قوي ولا خفيف قوي، لان لو عملتيه خفيف مش هيمسك في القرنبيط، ولو عملتيه تقيل هيبقى عجين. فانت زي ما انت شايفاه كده، وتدوق الحدق بتاعه، محتاج ملح هتحطي له، محتاجش خلاص. وبنقلبهم كده. هو زي ما مسكنا بقى ايه، مسكنا قطعناه تاني. يعني القرنبيط انا بحب الزهر بتاعه يبقى صغير، كل ما القرنبيطه بتبقى صغيره ده الكمر، بس هي مكبره، انا مقطعه اصغر من كده. ومسكه كله اسيبه كده في التتبيله بتاعته حوالي دقيقه دقيقتين، لغايه ما الزيت معانا على النار يتقدح شويه. طبعا هو بمسكه بقى قليته على الزيت وخلاص، وطلعناه وصفيناه. حطي بقى الكزبره الخضراء عليه، رشيها، او تحطي من تحت كزبره او بقدونس يشرب الزيت. لو طالع فيه زيت، الاخضر، الحاجه الخضراء تخليها تشرب زيت. شوفوا انتوا شايفين كده هو عامل ازاي، مقرمش والله، طعمه كان جميل، وبالهنا والشفا على قلبكم وعلى قلبنا.